بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هي رسالة للإخوة الجزائريين: بلادكم جنة، الله عز وجل رزقكم جنته في أرضه. يعني جمعتم الخير، جمعتم الماء والخضراء والوجه الحسن، ويجب أن تكونوا مع أوطانكم. أنا هذه المناظر الآن أسعدتني جدا. احنا نسافر أوروبا ونسافر كذا حتى نرى هذه المناظر. تعجبت لما رأيتها في بلد عربي كالجزائر. يعني بما أنها أسعدتني أيضا أحزنتني، لأنكم أنتم رسل لبلادكم، رسل لأوطانكم. عليكم أن تنقلوا هذه الصورة العذبة الجميلة للشعوب العربية. نحن لا نعلم عن جمال الجزائر، ما نعلم. الجزائر مظلومة إعلاميا. نحن سمعنا عن العشرية السوداء، سمعنا عن الإرهابيين، سمعنا عن من تخفى من الإرهابيين المتطرفين في هذه الجبال، لكن الآن بعد مجيء الأمن لم نسمع عن جمالها، لم نسمع عن نهضتها، لم نسمع عن سياحتها. وأحزنني جدا حينما أرى كمناطق كهذه ما أرى فيها دعم من الشارع الجزائري، دعم من الشعب الجزائري حتى ينقلوا الصورة العذبة الجميلة لإخوانهم العرب. حتى نأتي أنتم، هذه بلادنا، هذه بلادنا، يجب أن تكونوا رسل لأوطانكم. ويعني أقول أيضا للإخوة الجزائريين: من الله عليكم بجمال الجو، بخصوبة الأرض، وبالأمن. الآن استثمروا أوطانكم ما استطعتم، ودوروا مع وطنكم حيثما دار، وكونوا كالرحى. الرحى تدار بيد من يقوم بإدارتها ليخرج الطحين ويخرج الغذاء، فأنتم كونوا كالرحى مع وطنكم. دكوا الصعاب لتخرجوا من وطنكم ثمرة تؤكل لأجيالكم. لهذا نصيحة، وأنا لست مثلي ممن ينصح. أقول عليكم الآن تركيز إعلاميا دينيا من أجل دعم وإيجاد الصورة الحسنة الطيبة، البيئة الخصبة. أنا في سويسرا العرب، أنا أقول يعني بصراحة أنا المناظر التي أراها الآن ما نحصلها إلا في أوروبا، في سويسرا العرب. ويجب علينا كما أننا نفتخر حينما يعني نزور ونسافر لأوروبا وننقل الطبيعة والجمال هذا ونعم الله، عليكم أنتم أن تعبروا عن حبكم لأوطانكم. حتى أنا أعلم كخليجي، أعلم أن فعلا هذه هي الجزائر. كونوا أقلام مع أوطانكم، كونوا إعلام هادف لأوطانكم، وإياكم ثم إياكم أن تعكسوا صورة سلبية عن أوطانكم. الخلاف يجري، شرائح المجتمع أنتم ما شاء الله 40 مليون، 40 مليون، والخلاف يجري. أنتم أحيانا إخوة، 7 إخوة في منزل، ويجري الخلاف فيما بينهم. أحيانا أنت تخالف نفسك في عدة أمور، ما بين عام وعام تخالف نفسك، فالخلاف يجري. لكن اجعلوا الخلاف يموت في أرضه، لا تخرجوه للناس، لا تخرجوه لخارج حدود أوطانكم، أميتوه في أرضه. اجعلوا الخلاف كما أن الأسرة لما يختلف الأخ مع أخيه الأصغر، الأخ الأكبر مع أخيه الأصغر، تجد أنه يقام بالحل في المنزل، ما يأتي للجيران ولا يخرج للجيران ولا يخرج للشارع. فمهما كان الخلاف فيما بينكم، أنتم يجمعكم دم جزائري، دم عربي، دين واحد تجمعكم قيادة واحدة، يجمعكم تراث واحد، يجمعكم لباس واحد، يجمعكم لسان واحد. الأمور المشتركة فيما بينكم أعظم وأكبر من أمور الاختلاف، فلماذا تعظموا الاختلاف وتتركوا أمور الاشتراك بينكم؟ لهذا عليكم أن تدفنوا خلافكم فيما بينكم وتعكسوا أجمل صورة للجزائر. لأني أنا أصبح كمواطن عربي بعيد عن دولة الجزائر ضحية لخلافكم. أنا الآن ضحية لخلافكم وغير ضحية لخلافكم، لأن لا نعلم عن الجزائر هذه الأمور. الآن بما أنكم اتحدتم ومن الله عليكم بالأمن والأمان، اجعلوني أنا أفرح وأزداد وأحلق في عنان السماء لما أرى إخوتي وأحباء الجزائر بينهم مودة ورحمة وبينهم تناسق، ويعكسون أجمل صورة لأجمل وطن. أنا من دار زايد أقول لكم: نحن في دولة الإمارات العربية نفتخر بكل معلم، جبل جيس، جبل حفيد، نفتخر ونحاول أن نصدر الإعلام: نحن دولة الإمارات عندنا كذا وكذا وكذا. وأنتم من الله عليكم بجمال الأرض وجمال الشعب وحسن الابتسامة، فاعكسوا صور بلادكم. فما يجري في الجزائر إن كانت آمنة، نحن في دولة الإمارات نحيا على أمن وأمان. وإن لا قدر الله
جرى عندكم فتنة أو خلاف نحن يزعجنا هذا. كل دم يراق دم جزائري كأنه أريق دم إماراتي. فنحن وإياكم وطن واحد، هدف واحد، رسالة واحدة. فلهذا أتمنى أن ندفن الخلاف ونحيي الأمور المشتركة فيما بيننا. أدام الله عزكم ورفع علمكم ورزقكم ووسع عليكم. وأسأل الله عز وجل من أراد بالجزائر سوءا أن يشغله بنفسه ويجعل كيده في نحره ويجعل تدبيره تدميره، إنه على كل شيء قدير. عيشوا مع وطنكم، فالإنسان يحيا مرة واحدة فلا تضيعوها بالاختلاف. وشكرا.